غنديرو السيمه كولا فينافيل والماء ونخلطو. كولا كنديرو واحد معلقه كبيره ديال الكولا البيضاء، كنخلطو هادشي مزيان ومن بعد نتلاقى معكم. اخوان دابا غادي نديرو كما العاده السيمه والكولا والماء نخلطوهم مزيان ونبداو نسدو هاد العسل باش يعطينا الحل. لولنا هاد الديكور هذا بالصفر عادي، صباغه صفر عاديه نشفت. دابا غادي نجيو نديرو هاد واحد الكوش اخرى ديال هاد الصباغه هادي اللي كتبقى لامعه هادي ذهبيه باش تكون خايبه. دابا كنشدو الكولا هي الاولى هكا وكنعمرو هذيك البلاصه ديال الكولا.
نتسوها شي شويه هكايا، كنديرو بحرف بحرف. دابا هذا كملناه وندورو هكايا كيبقى لنا هاد الشكل.